صباح الخير عليكم البنات، كصبحتوا لاباس بخير، صحيحتكم مزيانه، اموركم هانيه، كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الوقت؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير الحمد لله. المهم انا ندير معكم اليوم كسكسو ديالي. انا بديتو خلاتها هذيك الممثله، بديتها غريبة غنكملها مسمن. كنت باغا ندير الكسكسو بالبلبوله، عاود مشيت جبت الكسكسو، ملي جيت للدار قال لك لا بغاو البلبوله. ايوا انا معاكم، هذا نقي الخضرة وانا معاكم. بيات انا غنبدا نصم معاكم. هذه اللحم هنا اللي جات نص كيلو ديال اللحم. اللحم غلا تبارك الله. ايوا نيت حنا ما كنا خصنيش ناكل، عندي الكوليسترول، عندي la goutte طالعه بزاف. نتوما مالي الخير. هنايا عندي البصيله ومطيشه والعطريه، البزار والسكينجبير والخرقوم، وغادي البلبوله اللي غادي نسالي دابا ونغسلها نخليها تطاب وانا معكم. نغسل الحيمه ونرجع عندكم. هناك البصيله ها هي قربتها، بسم الله. الحيمه تا هما درتهم في الطنجره. هنا البزار، هنا عندي البزار والسكينجبير والخرقوم والملحه. مطيشه ما غنديرهاش دابا، تنحكها مع الخضرة وغندير الزيت وشوية ديال السمن وانا معاكم. يا البنات انا درت الحيمه تشحر، درت شوية ديال زيت العود، حيت زيت العود مع البلبوله كيجي زوين، ودرت البصله والعطريه اللي خاصها شوية السمن، غنشحرو مزيان وغنزيد معاه. هنا درت البلبوله، درت جوج زليفات ونص، وغادي نزيد معاه الحمص ها هو انا جبتو من الثلاجة من الفريغو، ونخليهم يتشحروا كاملين وانا معاهم. دابا هذه هي البريمه اللي غندير فيها القرعة الحمراء والقرعه الخضراء. وهنايا البلبوله ها هي غسلتها المرة الاولى، خليها ترطب شوية بما كملت الخضرة اللي غنرمي دابا مع الحمص واللحم اللي وريكم هذا. المهم البنات راه تشحرات ورانا رميت الحمص، ودابا غندوز نغسل البلبوله. البلبوله اللي كنغسلها مزيان كنحيدو منها كاع هذيك الطحين اللي فيها وهذاك الصفا وداكشي، وغادي نخليها دير. وغندير البرمة اللي غنقرب فيها بصيله ومطيشه اللي غنرمي فيها القرعات بجوج. انا معكم. من الخضرة ها هي رميتها، ملي تدخل اللحم شوية رميت معها الخضرة لفت وخيزو البلبوله تبارك الله حتى هي طارت. غادي نعاودها. ايوا يا البنات هنايا من بعد ما الوالدة قادت لنا البلبوله تبارك الله جات محلولة حبه حبه، دابا راه كتسقي لينا، والمريقه تما تبارك الله خاطره على مزيناتها، وما هي تسقي لينا، وديك الساعة نوريكم الشكل النهائي. بقينا عليها ديري لنا البلبوله ديري لنا البلبوله، حتى تبارك الله كديرها كتعلك كتذوب في الفم. ايوا تبارك الله عليكم. المهم هي كتسقي، وملي تسالي تسقي راه نوريكم القصريه كيف جات. المهم البنيات هذه هي قصريتنا تبارك الله جات معلكه، لا سكيتها خليتها تشرب وزوينه، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. ونتمنىكم ديروا لي like وتدخلوا عندي لقناتي. وهذا ما كان.